السلام عليكم. راكم شي بوتيك اشجال. بوتيك اشجال اللي راهي في لي كاستور لا ولايه دورون. كيما قلت لكم انا قهوه الاطلال ماشي بزاف وتحتها من جهه المهم لاميري تاع لي كاستور. من لاميري تجيكم سهله انا تلقوني. نبدو بلي جبتها جديد اليوم. كاين هاد لا روب لاني لابستها. نوريكم لي كولور اللي فيها. كاين هاد لا كولور تجي بوطوني تجي ايفازي فيها غير لي كولور شابين. هاد لا كولور هادي دارت 3800. هادي شوفوا تاني كولور شابه كيما راني لابستها. هادي بليتو اللي كيما راني لابستها ما جبتهاش، هادي راني لابستها. وهادي في البلو شوفوا شابه التيسيو حاجه شابه بارد. واللي فيها الغوص كونس غير هما راني نعاودها. هادو داروا 380. كاين دوك موديل تاع لي غوب. هذا راه دو روتور. هذا تاع 4500 راه عاود دو روتور. كاين دوك موديل تاني. هذا 3800 يجي شباب. هذا تاني في اللبسه هنايا فيه لي فرانس. كاين تاني دوك موديل شباب فولار تيسيو فولار. كاين هذا هاد لا كولور فيها اس ام ال اكس ال. وكاين هاد لا كولور شوفوا كيجو شابين هادو. كاين هادو داروا 4800. كاين هادو كنت جايبتهم وكملوا لي راهم دو روتور يلبسوا غايه لا غران تاي. شوفوا كيجو هادو خرجه شابه يجوا شابين فولار توجور. هادو تاني راهم دو روتور. هادو داروا 5200 راهم دو روتور. هادو تقصيتوني بزاف عليهم قلت لكم دوك يجوا ها راهم وصلوا. فيها هذا النوار فيها ام ال و ال اكس ال وفيها البلون. هذا دي بلون كاسي هذا دي بلون نيج في النوار. وفي هذا ان اوتر موديل. راه كاين بزاف لي موديل اليوم جدد بزاف. راه كاين لو شوا. كاين هذا تاني. هذا دار 4800 يجي تيسيو بارد. في حتى الدوبل اكس ال بلوتو كيما هذا 3 اكس ال. في هاد لا كولور خرجوا فيها لي طاي وفيها الفير ميليتير. كاين دوطخ موديل تاني يلبسوه سوا اللي تلبس فور سوا نورمال. يجي لي دو يجي عليهم. هو الديزاين تاعها هكا يجي مطلوق. داروا 4500 تيسيو حلو شباب بارد. كنت نقول لك هذه حتى كان ندير بها فينالمون ما درتش بها. هذه شباب بزاف تاني في اللبسه بارده تيسيو بارد بزاف. فيها دوطخ كولور جبت غير هادو بور لانستون دوك يلحقوني لي زوطخ كولور. كاين نوتخ موديل تاني كان عندي وكمل سقسيتوني بزاف عليه. نوري لكم بلي عاود دخلته. فيه لي كولور بزاف ا بو بري كيما هذا تاع دومي مونش داروا 3800. فيه البلو وفيه الفير فيه البلو كلير فيه البلو نوي. فيه بزاف لي كولور. كاين دوك موديل تاني. هذا في البلون برك جاي اون لان تيسيو لان شباب. لي روب تاني كملوا مع لي روب. كاين بزاف لو شوا تاع لي روب. هذا شباب بزاف تاني تيسيو بارد. ديجا لو بري يهضر على التيسيو والكعريره اللي تكعرر اللي نديرها بلوك واللي تفهم مرحبا بها. هذا تيسيو جي بارد. في هاد لا كولور فيها هادي يجي بليسي ويجي فيه ال اكس ال. شوفي هنايا فيه لاستيك ويجي تيسيو بارد. لي كولور كاع اللي فيه هادو هما. يجي مع باسكيت يجي شباب. راني نقول لكم لي بري ما تخلونيش لا بروشين فوا ما نقول لكمش كاع لو بري. كاين بزاف ما يقولوش لو بري ما يسمعوا ديك الهضره زياده ما يقول لكم لو بري. انا اللي نجيكم نيشان ونقول لكم لو بري. اللي بغا يشري مرحبا به واللي لقاه اير موان شير
تاني الله يسهل، ما قلت لكمش رواحوا بالسيف. كاين تاني لي موديل راهم بزاف. قلت لكم راه كاين الله يبارك ما شاء الله لو شوا راه كاين. هاد لو موديل هذا يشبه لواحد الموديل فهمتي. هاد الموديل هاد الموديل هذا سي لو ميم ديزاين تاع هذا، غير باش تفهموا لا ميم ديكوب، برك هذا في الاوني. كاين هذا دار 4500 فيه البلو نوي، فيه الموف، فيه الاورانج شباب كولور ديتي، فيه هذا لو موتارد، فيه لو فير او، وفيه هذا كيما وحده قالت لك بارتو لي غوب راهم 2500. على بالي بلي كاين لي غوب تاع 2500، كاين تاع مليون، كاين تاع 300، كاين دونك سا ديبون الموديل، سا ديبون تيشي. ما تعمريش قولي لي بارتو لي غوب راهم 2500، سا ديبون. كاين اللي بالكرون انا نشروهم حنايا ب 3000 كال، كيف انا نبيعها لك نتيا ب 2500. هذا ما قاديش نرد. كاين دوطخ تاني موديل شباب بزاف فيه لي كولور دار 4500 تاني تيشي حاجه شابه. شوفوا الموديل يجي شباب بزاف، هذا كلاس لي مونش تاعهم شوفوا على خفيته ديجا. فيها هاد لا كولور، فيها هاد لو مارون ديزاين شباب بزاف. هذا فيها هاد لو بلو، فيها هاد لو روز واه سي ان روز بال نيت، فيها هاد لو روج. هنا راه يبان روج بلوتو، هو سي ان غرونا. فيها لو نوار يجو شابين بزاف هادو. فيها هاد لو فيغ وريته لكم، هادو دارو 4500. دوطخ موديل تاني هادو دوك نزيد نجيب منهم بور لانسون. راه كاين حبه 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 مي يزيدو يدخلوني، هادو غير اللي وصلوني دوك يزيدو يدخلوا. هاد الموديل شباب بزاف فيه لي بونبون. شحال درنا هذا لو بري تاني؟ هذا 4500. فيه هاد لا كولور شابه بزاف، يجي شباب بزاف. هذا فيه هاد لو فير كلير تيسيو بارد تري ليجي تيسيو. كاين هاد لو روز، لو بلو بيسين شوفوا كيفاش يجي. فيه النوار وفيه المارون شباب بزاف. هذا الموديل كاين ان اوتر موديل في التيشي. كاين هذا يدير 280 لو لا ميم ديكوب، بصح الا يشرب ولا ما يشربش هذه ما على باليش. لوخرين بالسيغ اللي نقول لكم عليهم. هذا دار 280 ماشي كيفهم في لو بري. كاين ان اوتر موديل تاع تيسي في الشباب. هذا من التيسي شباب بزاف اللي كيما وريتها لكم. هذه في هادي تيسي هذا هو اللي خرج العام اللي فات لو فغي. هذا هو كاع اللي جاي مش عارف كي تجو تشوفوه ما جاي، لا ما جاي هذاك النيلون. هذا هو الصح تاعها، هذا هو. هذه هي تجي 3 كار، تجي شويه ميدي. لي كولور اللي فيها دارت 4500 تيسي فريمون خفيف. فيها هاد لو فير، فيها هاد النوار. مش عارفه كتقدروا تشوفوا التيسي ولا لا، مي تري ليجي تيسي. وفيها هاد البلو. هذه هي دوريجين تاعها، التيسي دوريجين تاعها. كاين تاني دوطخ موديل. شي حطينا هنا جدد. هادو راهم غير هما دو روتور، زدت لي كولور منهم تاع 4000. ها فيها جون كاناري، فيها هاد لورانج، فيها هذا ماشي مبدل لكم تشوفوا، واحد رايح الاورانج واحد رايح الاورانج فلاشي. فيها هادو كولور الفير ميليتير، النوار، الفير راكم شايفينهم ديجا عندي. هادو صايبه وريتهم هي منا تاع لي موديل. لا هادي وريتها، واه وريتها 3800. كي دايرين 3800 وراه هادو وريتهم صايبه. واه لا شو ثاني دروك اي دوطخ روب. جبتي لي هادو تاع لونو وهادو زوج لي كارديغون.
لي روب راهم كاينين تاني دوطخ شوا، قلت لكم راه كاين لي روب لومبارا دو شوا، راه كاين بزاف. هادو داروا 3500 يجوا هنايا كاري في اللبسه. دوك ابخي نحط لكم اون فوتو تاع مانكا لابساته، يجي شباب في هاد لا كولور بور لي جون في هذا يجي شباب، هنا يجي كاري في هاد لا كولور، في هاد لا كولور ان فير كلي ميليتير، فيه النوار، فيه هاد لو بلو، البلو هذاك الباين باسكو فيه بليزيور بلو، فيه 3 تاع البلو. هذا البلو الاول تاعه، هذا بلو وحد اخر، كاين بلو وحد اخر ما راهش مجبود، بلو نوي، كاين وحد اخر بلو نوي عليه، وكاين لو روز. وهنا تجي كاري الكتف، تجي كاري، تجي شابه. كاين دوطخ موديل تاني تاع لي غوب، ورا هذاك الصفر. ها هما داروا 3500 ثاني، يجوا شابين في اللبسه، يجوا هنا كاري هكا في، وهنا ان في، لي دو في وكاري ماشي بروتيل ولا، تجي شابه. 3500 فيها هاد لا كولور وفيها النوار. كاين دوطخ كولور ثاني بليتو دوطخ موديل تاع بحر بور لا بلاج. نوري لكم غير دو موتيف باسكو راه كاين بزاف، غادي نقبل كاع الحاله كون جبت كلش. مي هذا تيسي شباب تاع بحر كاع يتشبخ نورمال، وفيه لي طاي لبس غايه تري بيان لي طاي. دار هذا دار 3500، هذا يا 2500 يا 3500 تنأكد لكم، الله اعلم 2500. دوك نعاود نتاكد، واقيلا انا غالطين في البري. هذا نورمالمون 2500 ماشي 3500. دوك نعاود نشوف لكم. تيسو شباب، تيسو كي المايو، وفيه فيه لي موتيف بزاف ولي كولور، ويلبس كبير، جاي الاستيك تيسو تاعه. نورمالمون 2500. دوطخ موديل تاني هذا دار 3500، فيه لي كولور. هاد الخضره اللي طايحه وريتها ياك سي فاصون كيجيو يشوفوا. كاين هاد الموديل في النوار يجوا مع باسكيت، كاين هاد الموديل في الغوز، كاين هاد لو فير، الفير شباب بزاف راه لا مود، كاين لو روج، وكاين لورانج، كاين هاد لو بلو بلوتو، هذا لو بلو، البلو تاعه شباب دار 3500. تيسي حاجه شابه تاني بارد. شا تاني هذاك صاي كملت مع هذيك لي هادو راهم دو روتور. لي كولور اللي فيهم دوك نوريهم لكم دروك، لي كولور اللي فيهم كاع راهم هنا. هادو تاع العقده اللي قلتولي عليهم راهم 320، فيهم هاد لا كولور في البلو، اللي شافتهم تجي تدي. ما قالوا لي عيطوا لي لا غالب ما بقاش نعيط، نسيت كاع اصلا شكون قالت لي عيطي لي. في الموف، في المارون، هذه رايحه مارون باسكو كاين ان اوتر بيج. في الروج، لي كولور اللي دخلوا هادو هما في البيج بلون كاسي بلوتو، بلون كاسي، والفير هاد لو فير روتانا، وهذا لو روز كلير نود، الفير ميليتير والنوار. هادو راهم دخلوا، سقسيتوني بزاف عليهم، راهم دخلوا وراه كاين ان شاء الله كونتيتي نورمالمون ان شاء الله تلحقوا عليهم كاع ان شاء الله بربي. كاين هادو لي كارديغون، حاجه شابه من التيسو شباب. هنايا جايين فيهم لاستيك، داروا 3500 سي فرونسي. هادو سي دي كارديغون شابين ملوين في التيسو وفي لي كولور، في الغوز، في البلو نوي، لو نوي غوز، والفير، الفير تاعه شباب. واه سي بون. هادو داروا 3500. كاين واحد اخرين راهم دو روتور. واه هادو تاع فيرساتشي راهم دو روتور 3500، فيه الروج وفيه البيج، الروج وهاد لا كولور بلو غولوا ثاني تمشت بزاف. بور لي ليكيتس بون كاين واحد لي كارديغون نوريهم لكم شابين.
يداروا 1500 150. شوفوا لي كولور فيهم غير شابين، يتحطوا غير هكا خفيف، جوغ كيمونو. لي كولور كاع شابين. شوفي هاد لا كولور كي شابه بزاف تاني، اللودو تاعهم تاني يجي هكا كاع معمر. كاين فيه لي فلور وكاين فيه هاد لي فلور كبار. هادو داروا 150. شاخص تاني ما حطيتش. واحد لي كات شابين وليتهم غير دو كولور. عطوني هذاك الصفر مطرق الصفر. كاين هادي شابه تجي مع كولون كولور شابه دارت 3000. كاين هادو راه فيها النوار، غادي نوريك غير دو كولور اللي راهم في البديه. فيها تاني النوار نورمالمون يجوا مع لي جيب ولا غران طاي. هادو يلبسوا لا غران طاي مي ما يجوش طوال، يجوا كو مع دي جيب ولا ما يجوش طوال بزاف. اوني فيهم هاد لا كولور تيشي تاعهم سلو شباب، فيهم ان بتي نو هنايا. هادو داروا 3200. شا حطيت ثاني كم لي كاس اللي فيها هادي. وهادو تاني داروا 3200 تاني حلوين شابين. هاد لا كولور كول اوفيسيي، هاد لا كولور وهادي ونورمالمون الغوز. سي بون كحدو اللي جبتهم سي بون. هادو هما كاع وريتهم. وا سي بون بور اوجوردي. هذا هو اللي راه حاضر وجديد عشي بوتيك اسجال. ومرحبا بكم كاع ان شاء الله، و بروشين لايف ان شاء الله. تصبحوا بخير بس رانا في الليل.